عندي ما بعرض سيارة ولسه بيقولوا لي ليش بتحب أهل طرطوس. طب شوف هيك هدية، أنت بتصدق إنه هذا الزلمة رسم على رسم؟ بالله قرب عليها صور. أنا نص ساعة صيفين قلت له بقينا مطبعة ساحبة، يقول لي صدق الله رسم. والله فنان، الله يخليك، والله فنان. ما صدقت لشفت توقيعه روحي. محمد، بس محمد هو خليك تصدق، بدك تفكر. انا لحد الان لحد الان ماني مصدق صراحة، والله شيء كثير حلو يعني. وبطولي دور على الصورة. لا انا قصير كثير والله. مشكور كثير. وايش من حكينا، بس بعد اذنك انت كمان يعني ايش من حكينا بحقكم قليل. طبعا الاخ هون فواز، لا ما قصرتوا والله. انا هي عندي اياها كثير كبيرة صدق الله، يعني هي بالقلب وعلى الحيط مثل ما بقولوا. الله يرزقكم، الله يرزقكم، الله يرزقكم. روحي وصلت قبل عيد ميلادي ب10 ايام. ممتاز. اجت وقتها كنا جبناها عيد ميلادك معناتها. ما بأثر. 16/6 عيد ميلادي 2026. ممتاز والله، مشكور كثير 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 كثير. يسلم على الايدين. تسلم.